الشلهوب. عم تعال، شمسية علي، هاي بالشمسية علي. عم تشطولك ما تقول لي شلهوب. تعال شلهوب، جاك التجنيد شلهوب. جاك التجنيد. صير هيجي، صير هيجي. بيك ليش انت الحين؟ ولك تعال. ولا في الظهر. ولك شعلي بيك، شعلي. عود انا قاعد وياك. شكو؟ جاك التجنيد الالزامي. ايش بيك؟ بابا، التجنيد الالزامي جاك هسه. لا انت ضرب. مو ساقط لو لا؟ اي ساقط. يلا التجنيد، بدي خروف. ما اروح، ما اروح. شيلو شيلو. امي اخذاني، امي يا امي. شيلو شيلو. افتح طريق، افتح طريق، افتح طريق، حكومة حكومة حكومة. اسكت، حيقر حيقر حيقر. يا سايقنا دوس دوس، كسر حصيلك عروس. ها هي، ها هي، وصلنا وصلنا، ها هي. ابوك اصبر، يا نزلوا، ساعد هاجا اوقف بالسنة، نزل، اوقف بالسنة. انت طويل، اوقف لي ورا. يلا. يلا عيني، روح انا وياك. السلام عليكم سيدي. خلوا ارجع لك جسمات. شكرا شكرا. وقف سير ثلاثة، وقف هنا، تعال هنا. وسلام طاير، تم منك، تعال منا، تعال. سيدي ما اشوف. تم موتني. ابوي قال فرخ الشاشر على راسك. هذا ابو سدد. سوي سوي لي اياه. شو اسوي غير حكومة شو فاشلة؟ تسوي؟ ما اعرف، ما اعرف اسوي، شو اسوي؟ يا الله حفظك والله. يلا ارجع. وين اوقف سيدي؟ حط لي قدام وحط لي. بابا بابا، انت شني؟ طلفولي بعدين طاير بعدين. صار. شوي يصير منا. بابا وقف عدل، وقف عدل. سيدي كافي، لا ضرب، كافي. ترجع ترجع ترجع. واحد، وين هذا واحد؟ تعالوا، اهلك يدرون بيك اي جاي. سيدي، باوع علي يا بابا، هذا ابن ام علي كان يرضخ شلته من الفراش، ليش ما لقيت علي فجبت لك حمدي. انسى. تعال. شكرا. فادل، شنو فلاح؟ لا سيدي، نجار. شلون يا بس انت عد. بابا استاهل استاهل. يا سيدي. استاهل. ما سمعتك، ما سمعتك. راح تموتني. لا. جيب بيع سكر والله. قاعد تبوس، ارجع ابريك. بيبل بيبل، اوفا، خبل خبل. وانت انت الصاحب. لا، انت اخذ اليسرى. يابا موتتني. اخذ اليسرى. والله موتتني والله. يا الله واد. تعال سيد، تعال حسين، منك منك. سجاد، انتوا وقفوا هناك هسه. شو تسوي؟ خليني النشيد الوطني. لكم شو تسوي؟ وطني ما حبس سخيف هو، يا نسمع نشيد. سمعوا لي المعزوفه، رطيت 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 رطيت. عدل طاير، وقفوا عدل. الهشمو. وقفوا عدل، وقف والله الموقف، وقف بالله. شو هذا معلم؟ سيدة تعرف ما ترفع الصوت. وقفوا سرعة. ارموا والله انت موتني. مستسلم. يا سكر. مستسلم. يلا وقف سرعة، وقف سرعة. هاي تجنيد وهاي. سيدي سيدي، والله امي مريضه، ربع هو ربع، اوقف سرعة هالطول يا سيدي ما يصير. يا ابو روح، شنو أنت؟ صمون. صمون دراهم عوض صمون هو. تعالوا. سيدي. انت تشتغل هاي. يلا ارجع ارجع. شنو سيدي؟ ارجع، هاي انضباطية درجة أولى. راح يحركنا. وقف ولا شنو؟ اعبر لك، اعبر، راح ارميك، اعبر اعبر اعبر. تعال يلا يلا لك، اعبر اعبر اعبر، راح ارمي، اعبر، راح ارمي، اعبر، يلا يلا اعبر، يلا تعال تعال اعبر. اوقف. شنو؟ لك اعبر. هي سيد الجماعة.